بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. إخواني أحبابي أحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، فالتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيثما سويثما مني مذجام تحياشكم سجن التحية، تحية الإسلام، وهي تحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فما زلنا معكم في جمع تبرعات للمسجد. عاد قنغكذوم يعني بجماع نجمع نزيد إن شاء الله بإذنه سبحانه وتعالى نديوسي ندي الحسمة في جهة رابعة تراث، وإنما ما خنبقى دائما تبوز شي حاجة تقريبا جهة 3 كيلومتر أو ونصف، هكذا 3 ونصف يعني. فاليوم معنا أخ فاضل تصدق بصدقة، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل الله منه. فأكين غيجو مثلا يعني يجو مثلا ذا مسرم يصدق يشاك كذا نقي الصدقة من يعذون، فنهار سبحان الله يصدق يجن الصدقة وهو يزو ذبن ذنزي ذا وحدس سوى ما ننس، يعني ياخد السمان حتى تكمر نزيدها. الله أكبر. ولذلك يشيد يسبقيد يشيد 200 يورو، يصدق من يعدون 50 يورو، نهارا يصدق 200 يورو، وإنما يوعدنا حتى تكمر ذا مزيدها. الله أكبر. فهنيئا لك أخي الكريم. فالأخ الفاضل سبحان الله، شوف ما تفكاني بذان يعني سبحان الله، قبل ذن الفكرة وتجيو تزدم يواها، وإنما باش راك دير الفكرة يعني سبحان الله حتى تريد سليم يعني قرينك سبحان الله سليم من جميع الشوائب. نسأل الله سبحانه وتعالى كذلك لأخينا. فأخينا يعني أذيبنا نتا ثمزيدا أمانا نختص نتا يوعدنا حتى تكمر ثمزيدا. الله أكبر. ولذلك أندعو أقو مثلا، يقول سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فنقول لأخونا الفاضل: نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل الله منك هذه الصدقة، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل الله منك هذه الصدقة، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتجاوز عن سيئاتك أنت وأهلك إن شاء الله بإذنه سبحانه وتعالى. فنسأل الله سبحانه وتعالى كما أنك يعني وعدت ببناء هذا المسجد، يعني بناء يعني بالماء، تصدقت بالماء حتى يعني أن تنتهي المسجد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبني الله لك بيتا في الجنة، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبني الله لك بيتا في الجنة وأن يتجاوز عن سيئاتك، ونسأل الله سبحانه وتعالى كذلك أن يزيدك في رزقك، أن يزيدك في رزقك. آمين آمين يا رب العالمين. ونسأل الله سبحانه وتعالى يعني الصلح للذرية إن شاء الله، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح لك الأولاد إن شاء الله. آمين آمين يا رب العالمين. ونسأل الله سبحانه وتعالى الوالدين ديالك يعني العائلينك إن شاء الله، الوالدينك ذي الوالديك أعطني يحفظ ربي العالمين ذي الدنيا ذي الآخرة. آمين آمين يا رب العالمين. ولذلك نقا يثمثنا إمسرمن يعني جميعا مرة وبخاصة يعني إمازيغا نقاصا أدعونا أجيث مثسن قيل المشروع ينتمزيد إن شاء الله حتى تكمل إن شاء الله بإذن سبحانه وتعالى. ونزمانا ذي صر يعني سيما غادي يصغر سيما، ونزمانا ذي يصغر الحديد غادي يصغر الحديد،
ونيزمان يعني هذه خدس مثلا الطبي، هذه خدس الطبي، ونيزمان هذه خدس البوق، هذه خدس البوق. إذن الباب مفتوح أيها الإخوة الكرام، بشرط أن كل من أراد أن يتصدق أو شي حاجة كذا فالتليفون أخذ الشاشة، يعني هذه تصل العبد الضعيف أو زي الأخ الفاضل نجن مسؤول ذي المغرب كذلك، فيعني الباب مفتوح إن شاء الله بإذنه سبحانه وتعالى. ولذلك نقول لإخواننا الذين يتكلمون العربية، فمعنا أخ فاضل اليوم تصدق، يعني تصدق ووعد أن يبني المسجد يعني اشترى الماء يعني حتى أن تنتهي المسجد، يعني هو يشتري الماء لبناء هذا المسجد حتى تنتهي المسجد، ووعد وسبق أن تصدق معنا ب50 أورو، فاليوم سبق في المشروع وأعطانا 200 أورو إن شاء الله. إذن المجموع لديه 250 أورو، لكن قال فيما بعد سيتصدق إن شاء الله بإذنه سبحانه وتعالى حتى يكمل العدد إن شاء الله بإذنه سبحانه وتعالى. ولذلك نقول لإخواننا جزاكم الله عنا خيرا، إخواننا تصدقوا مع إخوانكم، فإخوانكم في هذه المنطقة فقراء جدا، وأنا العبد الضعيف أعرفهم وأعرف المنطقة وأعرف المكان وأعرف الناس، يعني الناس لهذا المكان أعرفهم، وأنا من ذاك المنطقة لكنني بعيد شيء ما من هذا المكان، يعني من هذا الدوار. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من أخينا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من جميع إخواننا، وجزاكم الله عنا خير الجزاء. إذن المجموع لدينا اليوم 1675 يورو إن شاء الله. فالمجموع يغانيش العبد الضعيف نديوشين الإخوان أيثمتنا المحسنين وهو 1675 يورو. إذن نقايا يثمثنا عاونوا ما قوي يثمثكم، يعني محتاجين بزاف على الزنتين عاشرين إن شاء الله. فنسأل الله سبحانه وتعالى أورنا أضيوض يعني غير المحسنين، أضيوض غير المحسنين، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفتح الله عليهم، ونسأل الله سبحانه وتعالى يعني أن يهديهم للخير أكثر. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومن بنى لله مسجدا يذكر فيه اسم الله تعالى بنى الله له به بيتا في الجنة. وفي رواية قال: من بنى لله مسجدا قدر محفص قطا بنى الله له بيتا في الجنة. بمعنى مفحص قطا يعني شيء قليل كما قلنا، يعني الحيط يعني يرحيض مثلا شيء قليل، فغاس ينس لله عز وجل، له نية لله عز وجل، كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يعني 7 الذين يظلهم في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وهو الشاهد أنه تصدق بصدقة فأخاف أن تعلم شماله ما تنفق يمينه. سبحان الله، الله أكبر. يعني ونتا يصدق الصدقة لكن يقول هذا ازديار الخضاء يزرمض يعني من يشاء ذي الصدقات. فنسأل الله سبحانه وتعالى لأخينا الفاضل ولإخواننا جميعا كلهم جميعا، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل الله منهم، ونسأل من إخواننا جميعا كذلك، يعني من إخوان الذي يصل لهم يعني ينغيوا الفيديو إن شاء الله، نسأل الله سبحانه وتعالى يعني أن يشرح لهم الصدور والقلوب على إخوانهم للتبرع لهذا المشروع إن شاء الله بإذنه سبحانه وتعالى. وفي رواية أو بل حديث الذي رواه ابن ماجه يقول صلى الله عليه وسلم: مما يلحق المؤمن من عمله، يعني ومن عمله يعني بعد مماته، المعنى الحديث يعني أولا العلم، يعني بعد موته العلم، يعني من صدقة جارية، يعني العلم علمه ونشره، أو ولدا صالحا تركه، أو يعني المصحف أو كتاب علم مثلا، أو مسجد بناه، أو بيتا لابن السبيل مثلا بنى بيت يبنى يجن البيت تسندي وذن يعني ندي تصفان يعني تغيمن داقس، أو الشجرة أو شيء من هذا القبيل، أو نهرا
أجراه أو صدقة أخرجها من